درنا مرحبا بكم معكم محمد كيمر فيديو جديد. اليوم معايا مهدي جيمر. اليوم نتعلموا كيفاش نهكيو صابواي سيرفر بطريقة سهلة جدا. اولا تتمشيو تشارجيو صابواي سيرفر كما العادة، وتتمشيو الانترنت تبركوا هنايا بكل سهولة. تتمشيو هنايا تكتبوا ابك ضروري ابيكا هاك ضروري ابيكا لا صون هاك. دابا تتبركوا على الاولى هي الاصليه، تتبركوا على تيليشارجمون اوتوماتيكمون غتمشيو البارامتر تمشيو للسيكوريتي écran de verrouillage. غتمشيو اوتوماتيكمون تكون دير بحال هكا ودير لها بحال هكا ودير اوكي ديريكتومون. تلقى التيليشارجمون باقي وتصبر تي تيليشارجا. حتى التيليشارجمون هادشي هاد الابليكاسيون اللي قلت لكم تشارجيوها باش تقدر تشارجي لك جميع اللعب بالفلوس، سميتها ابواد ابيكا، عقلوا عليها. ودابا ديروا سويفو انستالي. دابا حنا صابوي سيرفر باقي دابا لعبناها، تا نديرو الصوارت وداك الشيء وما يخليونا نديرو هذيك الطريقه اللي بغيناها. يديروا لنا اي حاجه بغينا في صابوي سيرفر بلا طريقه، بس خصك تشارجي ابليكاسيون اخرى. خصكم تصبروا حتى تيليشارجمون بعد دقائق تيليشارجو. صبروا حتى تيليشارجمون واحد ترتبوا الفيشي في هاد الابليكاسيون. صبروا application installée. Cliquez على ouvrir. تمشيو لهنايا تكتبوا لوكي باتشر. كاينين بزاف اللي تعرفوا لوكي باتشر، ولكن دابا تستقليهم باش يشارجيوها. دابا نعلمكم كيفاش تشارجيو تطبيق الدار. ماشي دار هو دابا تيضر البيانات، ولكن هو راه مزيان كينفع. دابا تيضر البيانات ديال الطابلت كلو هادي. ودابا خصكم ديروا الفيرسيون الاولى. اولا خصها تكون 6.9.9.5. هادي ضروري خصك تولي عندك الفيرسيون ديريكتومون. تدير تيليشارجي لك بزاف حيت هو تطبيق سريع. ولكن معليش الضغط وتدير سويفون انستالي كما ديك الطريقه اللي وريتكم في ابتويد كيفاش تشارجيو. وكبسة هذه الطريقه اللي بغيت نوريها لكم. تدخلوا لهاد البلاصه وتبريكيو على غيسكي ويتحيد كل شيء.
الطريقة راه زوينة أحسن من هذيك الطريقة اللي دارها يونس دريوش، حيت هو تيدخل تشي اب تشارجي بزاف ديال اللعيبات. كاين اللي لعبتها تبغي تستقلي، انا واحد ما جربتها بتشارجي من اللعاب. شي اب قال لي هي تقدر تشارجي من اللعاب، ولكن انا بتشارجي من واحد اللعبه جي تي اي 3 ما بغاش تشارج. ودابا كوم سا تبريكيو على اوفغيغ، هذه تقدر تهاكي اي لعبه الا اللعاب المحميين بزاف بحال جي تي اي ما يقدرش يهاكيها. جي تي اي في الطابلت ما يقدرش يهاكيها. ودابا دير لو بلو افيشات ديالو كديرو وي، وكبسة يديرولك جميع اللعاب اللي بغيتي اللي كاينين عندك واش بغيتي تهاكيهم. يديرلك واش اللعبة فيها الهاك ولا لا، لعبة في هاد اللعبة اي لعب واش تقدر تهكا ولا لا. بحال كلين ماستر ما يقدروش يهاكيوها. ودابا تبركو على سابوي سيرفيق اي لعبة بحال الطريقة، تبركو على مونو دي باتش كريي موديفيي، وتبركو على APK sans vérification de licence، وديرو reconstruire l'application. خاصكم تصبروا 10 دقائق غتخدم. كومسا تيديروا الهاكاج في هذيك اللعبه، تيعاودوا يبنيوها تيعاودوا يبنيوها. دابا غتكون لاعب فيها عاودوا يديروا ليها شي تصليحات، وفي الاخر نوريكم التصليحات اللي يديروا ليها وتدير ليها. الطريقه راه سهله جدا زوينه. جرب كاين اللي عارفين الطريقه ولكن ما عارفينش يديروا هذيك الكيباتشر ما امنش هذاك الشيء. دابا تنبغي تشارجا اليوم، هذه هي الطريقه عقلوا عليها. هاد التطبيق الدراري دابا تيضر حيت هو حيت هو راه مزيان، ولكن دابا تيدير لك التضرر بالتليفون ديالك. كونوا هانيين الدراري غير ثقوا بيه. التيليشارجمون راه شقي شويه حيت خصكم تصبروا، وراه تدير نتائج جيده ان شاء الله. وما خصكمش تقيسوا بجانب هاد البلاصه حيت نقصتيها كل شيء يضرب لك الزيرو. تبارك الله. دابا اناليزيو لي ريزولطا، كلينيو لي ريزولطا ديال هذيك اللعبه اللي عطاوهم بحال هذاك الهاكاج بحال هكاك. ان شاء الله يكونوا نتائج زوينه بالنسبه لبعض التليفونات، حيت كاينين شي لعب محميين بزاف محميين بحال فورتنايت ما تقدرش تشارجيها في الطابليت. مثلا فورتنايت الا هاكيتيها في البيسي تتضيع بزاف ديال الفلوس بالنسبه للشركه ديالها اللي قلدات بي يو جي. حتى تضيع بزاف. واحد الدري كانت كيف كندا ويشدو الحبس حيت هكا فورتنايت، وضيع بزاف ديال الاموال بالنسبه للشركه. ودابا الدراري نرجعوا للموضوع ديالنا. دابا بقى شويه وتلشان.
ولا شوية télécharge. باش يديروا l'emballage des fichiers vers le fichier APK. كاين واحد الفيشي APK ودابا كما ما ديروش نافيغي، ما ديروش اوكي، تيعطيوك سافوي سيغفور، تيديروا لك سوبريمي لافيغاسيون دو ليسونس، ما توركوش على هادشي، ما توركوش على نافيغي اوكي، توركو على الي او فيشي، وركو ما توركوش على انستالي، ما توركوش على كلشي الا وركو على ديزانستالي انستالي. تقولوا لك voulez vraiment effacer سافوي سيغفور انستالي لا فيرسيون سيليكسيوني دو لابليكاسيون. خليو هادي ديروا ليها والو وديروا وي، ديروا ديسانستالي، ما تمشيش لكم هي، غتبقى تصبر شويه ويعطيك سافوي سيغفور، غتبركي على سويفون انستالي. يكونوا شي نتائج زوينين ان شاء الله باذن الله، شي نتائج زوينين بزاف، تربح صوالد بزاف وذهب بزاف، ذهب بالفلوس، تشري سكينات وتشري زلاجات. شارجي 13 دقيقة. وكبسة الدراري تبدي ولا اللي بالنسبة لأي فيرسيون بغيتو، أي فيرسيون تستخدم أي فيرسيون. هاد الفيرسيون أحسن زوينة، معمل شتا يلا نشوفها. دابا تدير الواديك فيديو favorite character in the menu. Here is an action. سكوب صبا.
دابا تديرو عمركم وأي شهر تزيدو فيه. اوكي تقدر تبلاي في الاول تقدر تختار ماشي. دابا الدراري خسرو دابا نحاولو نخسرو من الفوق. تضرب بس الكولابات في الاول تعطيها تدير هاوب تدير بي وهذه تبص تدير اجوتي تاخد تتورك على تديرو كلشي تفين. دابا تاخدو هادشي مثلا بحال الفلوس ديرو اي مبلغ اللي بغيتو تبقى تباركو تعيش. شو الدراري اي مبلغ بغيتو ديروه فاسيلمون طريقة سهلة. نمشيو نشريو شي سكينات معهم وتقدر تشري اي سكينة طريقة. والدراري باقي عندنا الامل باقي اول الا بغيتي تزيدهم تقدر تزيدهم ماشي خصك تعاود الطريقه من الاول بحال هكا لا هكا لك ديريكتومون باقي عندك فلوس هاكي طول حياتك. الا فورماتيتيها خصك تعاود داكشي من الاول. بسلامة الدراري سلامة الدراري. اليوم فرحت بكم بزاف فرحتوا بيا. اليوم علمتكم كيفاش كيصابوا يسيرفان واحد الطريقه سهله جدا. والدراري رمضان مبارك سعيد والسلام عليكم بالصحه والراحه. تابوناو معنا وديروا سبسكرايب باش نحاولوا نديروا فيديوهات احسن وافضل. بسلام.